السلام عليكم. عندنا الابليكاسيون تاعنا سويت كوين. هاوتي سويت كوين عندنا. نشوفو كيفاش عندنا ريفر. ندخلو للريفر تاعنا نشوفو. عاد لي فريند عندنا 9 لي ريفر، ربحت منها 45 نقطة. كيفاش طلعتها يا خاوتي؟ صح، ندخلو ابليكاسيون تاع ايسلاند هذه اول حاجة. هذه حاجة شوفوا ديروها بعد ما تكملوا العملية. انا راح نديرها في الاول بسكو راني ديجا درت العملية. صح، نديرو ايسلاند، ندخلو هنايا نديرو ديستروي. ديستروي دخل ستينك ديستروي. ديستروي هذه تنحي لي زابليكاسيون كامل تاع ايسلاند. ايسلاند هذه سيستم فيرتيال، تعطينا ابليكاسيون نسخة على جوجل بلاي، نسخة على سيت كوين، نسخة على كل شيء. نقدروا نفتحوا حساب واحد اخر، نقدروا نفتحوا ايميل واحد اخر، ونديروا احالة للايميل تاعنا، الحساب تاعنا سويت كون اوريجينال. صح، ما يهمناش. ندخلوا هنايا هكذا ايسلاند، يقولك ويلكم فوالا اكسبتي، قبول متابعة. ما يهمناش في الاجراءات، نحبسو هنايا فوالا. هكا تكون الدخلة نتاعو. نديرو قبول متابعة، يطلع لك الابليكاسيون هكذا. نروحو ليه، ندخلو. ها يورا العمل. العمل هذا يطلع لك المتجر، يطلع لك كل شيء. واش نديرو هنايا؟ نديرو تسجيل دخول، نديرو نكريو ان كونت جديد. صح، نستنى نحبسها بلا ما لحقت تاع الكونيكسيون تاعنا. فوالا نديرو انشاء حساب. كيما تعرفوا خطوات تاع جوجل كامل تعرفوها، اسم الاول اسم ثاني. فوالا خاوتي، انا ندير مثلا نيكولاس ميكولاس، هذا الايميل تاعي اللي خدمته، وانا نديرو ميكولاس نيكولاس دو. فوالا ندخلو نديرو مود باس نتاعنا. في حالة ما إذا طلب منك إثبات أنك لست روبوت، تكتب نيميرو نتاعك نورمال بكل بساطة. هذا شغل تثبت للتليفون بلي ماكش روبوت، راك تسجل في كل لحظة. مش معناتها راح دير التليفون تاعك. تم استخدام هذا الهاتف عدة مرات. صح، عندي نيميرو ما تخلص 5 42 97 32 18. هذا أريد نتاعي. فوالا يوصلني الميساج، نكون معكم. كما راكم تشوفوا طاح لي الكود هذا تاع أريد. فوالا هنايا قالك هل مطلوب إضافة الرقم؟ لا، نديرو تخطي هكذا باش ميكونش مشكل. هذا الإيميل تاعي نيكولاس ميكولاس، ميهمناش اسمو صاي. فوالا أوافق أوافق الأمورات هذه تعرفوها كل. هنايا نحبسو شوية بلا ما طلعت. فوالا هذا جوجل بلاي اللي فتحنا فيه الايميل دركا راه تاع ايسلاند، تاع ابليكاسيون ايسلاند. نروحو نديرو سويت كوين تاعنا، السويت كوين تاعنا، ونديرو سويت كوين تاعنا، سويت كوين تاعنا. نديرو لها تيليشارجي. ماهوش راح تيليشارجي يا صاحب سكواي، عندنا الابليكاسيون ديجا في التليفون، راح تجي طول تثبيت. هكا تثبيت فتح، ونزيد نديرو ماسنجر. فوالا ماسنجر على واش درتو بسكو انا حاط ليا نتاعي تاع الاحالة، رابط الاحالة دايرو تما تاع لابليكاسيون تاعي تاع سويت كين تاع الكونت اوفيسيال. صح، نديرو تثبيت. فوالا هكذا او فتح. نخرجو من جوجل بلاي دركا، نرجعو الماسنجر نتاعنا. الماسنجر تاعنا ندخل الماسنجر تاعي انا بسكو راني حاط فيه الرابط نتاعي، راح نفتح منو. هاكا معايا خاوتي، هذا هو اللي نتاعي. كيفاش نديرو؟ ندخلو ليه، هذا رابط الإحالة نتاعي. تطلع لك انفيتاسيون، خلي التيب تاعك يطلع. هذاك التيب الازرق بسكو كنت تكليكي راح تطلع لك في الابل ستوري. هكذا كي تطلع كامل كليكي شوية هكا، كليكي في اكسبتي انفيتاسيون. كي تكليكي اكسبتي انفيتاسيون راح تعقبك السويت كوين اللي راك فتحتو جديد. السويت كوين تاعك، سويت كوين تاع اللي هبطتو جديد في الايسلاند. صح، ما يهمناش. نحبس ونطلق برك دقيقة خاوتي. فوالا هكا هاو جا نديرو سين اب.
كي دير سيناب خوتي نديرو جوجل تاعنا نديرو متابعة. هذا هو نيكولاس اللي خدمنا الايميل الجديد هذا، نديرو متابعة. كي نديرو متابعة هكذا نديرو اكسس اكتيفيتي نورمال سامح ما يهمناش. هنايا جوجل فيت هذه راح تشدلكم وقت ديرو سكيب، دير سكيب اني واي فوالا هكذا. كي تطلع لك هكذا سكيب اني واي هكذا خوتي رانا فتحنا كونت جديد بالرابط الإحالة نتاعي. واش راح نديرو؟ نستناو شوية في الكونت تاعي اوفيسيال. شوفوا خوتي قبل لا تطلع الإحالة أنا واش عندي في الإحالات نتاوعي. عندي أول حاجة عندي 106 نقاط. كاين لي فريندز تاوعي، نرجعو البروفيل ندخل السيتينغ تاعنا، ندخل سويت كوين بوينتس اد فريند. عندي 10 خوتي هكذا، وزاد واحد ليزانفيتي عندي 10. كانوا 9 في الأول. بركا تجي البونيس تاعهم برك، نستناو حتى يجي برك ونطلق الفيديو خوتي. نزيد كم حاجة خوتي، تقدروا تروحوا للكونت هذا الكونت هذا الكونت زيام هذا. أنا ربحت تفرجت إعلان بور لو مومون ورطاني واحد نقطة. نقدر نبعث الكونت تاعي نورمال. كيانوس عبدو فوالا هكذا. كيانوس عبدو نديرلو الساند. عندنا 1.95 سامحوني بالخطأ. هكذا ايه ملاحظة خوتي او لحقني الميساج او ميساج تاع ايرين congratulations your friend نيكولاس. شوفوا هنا هاي ورا تلقاو هنايا 5 دركا خوتي. هاي ورا عندي 50 ربح. شوف لهنايا هاي 5 بلس 5 هاي 111. هيا مناقصة الخير تشاو.